بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. رمضان كريم ومبارك عواشركم. المدخل ديال هذه الحلقة ديالنا اليوم، غنقول لكم دابا تلاحظوا بان بعض الناس، خصوصا في الاماكن اللي هي مكتظه والاماكن العموميه، شوية بحال بقاو تينساو ديك ال bavette على الفم، مبقاوش تيديروها. تلاحظ القضية بزاف بزاف. الشباب، هاد الوباء راه باقي كاين وموجود وباقي الناس تمرض به والناس تموت به. خص الواحد يرد البال، يرد البال. راه الكمامة راه ولات الزامية واجباريه وراه معاقب عليها. يقدر البوليس يشد الواحد، يديوه ال commissariat وتيخلص غرامة على الكمامه. الكمامة راه باقا وموجوده، ما يبقاش الواحد يتهاون. وتلاحظوا بعض الناس بحال شوية تيصحوا راسهم كلشي سالا. وكورونا، واخا هي في هذا كورونا هو واحد المرض، ولكن عطانا بزاف ديال الفوائد. تبدلت بعض الحوايج ديالنا، بعض التصرفات ديالنا تبدلات، ولا تنعرفوا نشدوا الصف لا في الادارات ولا في الادارات العمومية ولا في الادارات الخصوصيه، ولا تعرفوا ندخلوا لديورنا، نغسلوا يدينا وجهنا في كل ساعه، ولا تنعرفوا نخليو الصباب ديالنا برا على الدار، ما تندخلوش البيوت ديالنا لداخل. بزاف تغيرات وقعت واللي هي مصلحتنا، وخصها تدوم وتكون ديما، تكون ديما. الحلقه ديال اليوم هي من تبع الحلقات ديال سيدي التباع كما راكم عارفين. وهذه الحلقة هذه هي تتعلق بواحد الجريمة سماها سي التباع بريش الديك الابيض، ريش الديك الابيض. غنقول لكم علاش. كان ديك الساعة سي التباع رئيس الفرقة محاربة العصابات بالرباط، اواخر السبعينات كان هو رئيس فرقه محاربة العصابات وكان خدام في الرباط. واحد المرة بقى واحد المجموعة ديال الفيلات اللي هما حدا دار السلام وفي سويسي وفي زنقة الاميرات، بدوك الفيلات الكبار ديال الرباط، وقعوا فيهم واحد العدد ديال السرقات. وهاد السرقات هادو كانت تيهموا الحاجة اللي هي خفيفة تتسرق واللي هي غاليه، حوايج خفاف في الهزة ولكن غاليين. وهاد الناس تيقلبوا على المجوهرات، تيقلبوا على الفلوس، تيقلبوا على الذهب في الفيلات. وكثر هذا الشيء، كثر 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 بزاف. الفيلات عملوا السرقه، خدمت فيها la PJ ديال الرباط واحد المده، هما خدامين تقريبا واحد 3 شهور كما تيقول السيد تباع، او تقريبا 4 شهور هما خدامين في هذه القضية هذه، حتى توصلوا شدوا واحد، تشد واحد بحال التلبوس في واحد الفيلا. جوج هربوا وواحد حصل. شافوه شي عساسه مع البوليس ديك الساعه، ولا مخدمين العساسات ديال دوك الفيلات يردوا بالهم والناس، واستعملوا دوك المخبرين المحترمين، استعملوهم باش يلقوا القبض على هذه العصابه. واحد النهار تشد واحد داخل واحد الفيلا، حسب ما تيقولوا الناس كان ثلاثه، واحد شد، جوج هربوا. هربوا، وهذاك الواحد لما داوه اعترف بصحابه، قال لهم انا تنسرق مع فلان وفلان. خدموا البوليس على هذوك الجوج وخدموا عليهم واحد اسبوع، تشدوهم بجوج وجابوهم. لما جابوهم تعرفوا على المسكن ديالهم، هما عندهم مسكن واحد ساكن فيهم بثلاثه. مشاو للمسكن ديالهم، لقاو فيه شي مسروقات قليله، ولكن ذاك الكم ديال السرقات اللي هما تيسرقوا واحد المدة ديال عام ونص هما تيسرقوا في دوك الفيلات وتيضربوا، ما لقاو فيه والو، ما لقاوش. لقاو شي فلوس مخبيه ديالهم، ولكن داكشي ما كافي شيء، لان عام ونص هما تيضربوا في الفيلات، تيضربوا غير الفيلات اللي كما تنقولوا ديال الصحاح، وداو منهم ذهب وداو منهم فلوس وداو منهم حوايج غاليين. فين مشى هادشي كله؟ قال لهم فين مشى هادشي؟ قال له ودي واحد السيد تيشري من عندنا، واحد ديما تيشري من عندنا. شكون هو هاد واحد؟ قال له ودي هاد واحد تيقول لي حنا سمية عطينا، تيقول لي الحلو، الحلو شي تيقول لنا انا سميتي الحلو. واحد السيد رقيق نحيف، ديما تيلبس جلابه، ابيض في وجهه، داير واحد ال moustache رقيق. عطاو شي علامات بحال هكا، عطاو شي علامات ديال وجهه كيفاش داير وكيفاش هادشي تيتعاملوا معاه. انتم عارفينوش مزيان، تيك والو، هاد السيد ما تيبغيش اللي يعرفو مزيان. وبقاو تيشرحوا كيفاش تعرفوا معاه، كيفاش تعرفوا مع هاد السيد. هادو كانوا الشفاره بثلاثه، وهاد خينا هذا اللي تيشتري من عندهم كان ديما تيدور الجوطيه، كان بائع متجول وديما معروف تيدور الجوطيه وتيقلب غير على ال pièce الغالي، وتيقلب ال pièce اللي هو قديم، الاواني ديال الفخار قدام، السواني اللي قدام. شي حاجة تعاود يبيعها للبازار ويعاود يبيعها للناس وداكشي، وكان تيقلب على شي حاجة اللي شوية قديمة وغاليه اللي فيها الفلوس. هو حريفي مزيان. وواحد النهار هاد الثلاثة تلاقاو به في الشرطية وقالوا ليه واش تشري من عندنا واحد الكيسان ديال البلار، 12 كاس ديال البلار. حنا كنا تعرفوا الكيسان ديال البلار تيشربوهم في اتاي، هما شوية غاليين، ولكن هما اللي غاليين في الكيسان ديال اتاي هو البلار، surtout البلار داك الحقيقي اللي هو معروف واللي كاين باقي دابا موجود في الاسواق، ولكن غالي في الثمن ديالو. شرا من عندهم هذوك الكيسان، شرا من عندهم. هو كان لاحظهم بان مرة مرة تيجيبوا شي بياسات تما الجوطيه، والبياسات غاليين تيلاحظهم. اهل الدار بغى يتعرف عليهم. لما شرا من عندهم داك الكيسان قال لهم شوف، الا كان شي حاجة اتصلوا بيا ونتلاقاو وبقاو نعطيو عليا وكذا وكذا. عرف بانه اشترى الكيسان رخاص وعرفهم بانهم شفاره. داروا معاه، قال لهم فين تتكونوا؟ ما فين تتكونوا؟ قالوا تنكونوا في واحد القهوة وتنجلسوا كذا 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 في الرباط. فين تنجلسوا؟ فين تنجلسوا؟ بقى تيمشي عندهم للقهوه، تيجي معاهم، يجلس معاهم قهوه، يشرب معاهم كذا، يشرب معاهم كذا، يشرب كذا. والمهم اتفق معاهم ودار معاهم اتفاق، قال لهم شوفوا، الحاجة اللي عندكم غتبقاو تجيبوها ليا، ولكن غتتبعوا الخطة ديالي. الا ما بغيتوش تحصلوا وما بغيتوش توقع شي مصيبه، ما تبيعوا حتى شي واحد وبيعوا غير ليا. ولكن كيفاش غتبيعوا ليا؟ هادو التصريحات ديال كيما تيقولوا هما. قال لهم اولا انا سميتني الحلو وما غنزيدكم على سميتي حتى شي حاجه، باش تسولوني ولد من انت، فين ساكن، فين دارك، فين كذا، هادشي ما تدخلوش بيناتنا. ثانيا، من ندبروا على شي سلعه، انا ديما تنجي حدا واحد مول الحانوت، ما تنكلمو ما والو، تنشد المراده وتنجلس في واحد القنت شحال كوارو تما وانا بجلابتي. يدوز قدامي شي واحد تيكون يشوف فيا، ما يهضرش معايا. ما تكونوا جايبين شي سلعه ما يهضرش معايا، يبعد مني وانا غنتبعو، ومن نتبعو غنوصل ليه، غنفوتو ويتبعني من اللور، تنوقف انايا ويمدها ليا. وقال لهم ما تجيبوش شي سلعه اللي يلاه سرقتوها تدوز عليها سيمانه تتبرد. لما دازت عليها السيمانة راني غادي ناقبل اللعب ديالكم وفلوسكم فوق الطابله. هادشي اللي دار معاهم. بقى حد خينا ديما تيدير مع واحد داك مول الحانوت، تيجي تيسمر تما. الا جاو عنده تيلعب هاد اللعبة يديهم، الا ما جاوش تيمشي في حالته. عاوتاني يدوز واحد 6 ايام، 7 ايام، سيمانه، ورجع لك مول الحانوت تيسمر، تيجي مع الصباح ويجي مع العشيه. الا داز واحد فيهم شاف فيه تيديه تيخدم العمليه. عرفتي، وربحوا معاه بزاف وربح معاهم بزاف. تياخذ من عندهم ذهب، ياخذ من عندهم سناس، ياخذ من جواهر، داكشي اللي تيجيبوا ليه كما تيقولوا هما. وديما معاهم هو في اتصال وديما حاضيهم، خدام معاهم، وديما حتى تيفاجئهم جالسين في القهوة تيمشيو لشي بار تيشربوا حتى تيدخل عليهم السلام عليكم، وحاضيهم غير هما، مقابلهم غير هما، التحرك ديالهم عارف، ديورهم عارفهم فين، عارف دارهم فين ساكنين في ديك الدار. يمكن كان تيجي يسمر عليهم تما بجنابتهم خارجين تبعهم من اللور، كان راد بالو مزيان. مشاو في البوليس، قال لهم ورينا الحانوت هذا. وراهم داك الحانوت. في الحانوت حطوا شي اخوان تما، بقاو سامرين عليه، يجوا مع الصباح حتى العشية وما سامرين. ودازت واحد 10 ايام، السيد ما بانش في داك الحانوت ولا جا وقف. شم الريحة بان هذوك تشدوا او عنده شي خبر او وصلتو شي خبر بانهم تشدوا، ما بقاش يدور في الحانوت. عاد دخلوا ديك الساعه، كان السيد تتباع كما قلنا هو رئيس فرقه الجنائيه، فرقه محاربة العصابات. جا هو براسو عندك مول الحانوت، قال له ودي نبغي نهضروا معاك. قال لي اش كاين؟ قال لي واحد خينا هاكي دير، هاكي دير، هاكي دير، هاكي دير. قال لي مول الحانوت ايه كاين، كان تيجي عندي موناضه وتيجلس ليه في ديك الحجره، ما تيكلمناش وما تيبغيش اللي يهضر معاه. تيجلس ديك الحجره، تيحط هذا قرعه ديال الموناضه، يبقى يكمي يكمي وتيحط اخرى وتيمشي في حالاته، ديما هذه عادته. قال له ما تعرفوش وين تيكون؟ ما تعرفوش شي واحد صاحبه؟ ما تعرفوش كذا؟ هو ينقز ولد مول الحانوت. قال لي شكون ابا؟ قال لي ذاك مول الجلابه تيجلس هنا. قال لي اه لا لا، ما تعرفوش شيء، غير هو راه واحد النهار كان واقف هنا، هو يدوز واحد جارنا، سلم عليه من هاد الحنك ومن هاد الحنك وباسو عنقو، بقاو تيهضروا بجوج ومشى. قال لي شكون؟ قال لي فلان، انا واحد ساكن تما جارهم. مشاو عند داك السيد تبعو معاه، مشاو عند داك السيد، دقوا عليه، قال لي السلام عليكم. السلام، بخير لاباس؟ قال لي ودي شوف، واحد السيد عطاوه نعتو كامل، هاكي داير، هاكي داير، هاكي داير، هاكي داير، السلام الحانوت تي واحد الناس سلمت عليه. تفكر شكون هو هذا السيد، وحنا راه واقفين على هذا السيد، بغينا نجيبوه والصلاة على النبي. هو عرف الناس بوليس bien sûr، تعرف السيد تبع وداك الشيء. قال لي ودي هذاك السيد تلاقيت انا واحد الوليمة عند واحد السيد هنايا في الحومه، واحد السيد هنا في الحومه دار واحد الوليمه. حضرنا فيها حنايا، نقول لك شي 12 واحد اللي معروضين لتما. وهذاك السيد ما تنعرفوش، ولكن جا مع واحد خينا تقريبا تنعرفو انايا، جا معاه، ودخينا راه من العائلة ديال مول الوليمه، جا معاه تما ودورنا الهضرة بيني وبينه، تعرفنا معاه وضحكنا معاه وهذا، وقال لي انا راه بياع الشري وهذا وهذا، وجبدنا مزيان. ولكن هذاك السيد مول الوليمة اللي درنا داك العشاء، مشينا عنده داك العشاء، قال ليه راه تيجيه داك السيد، تيجيه هو جا معاه داك السيد، ولكن اللي تيجيه هو السيد اللي تيجي لمول الدار هو اللي جا معاه داك خينا، داك ال receleur، داك اللي تيقلبوا عليه. قال لي صافي الله يهنيك. مشاو عند داك مول الدار، جلسوا معاه، السلام عليكم. السلام، بخير لاباس؟ قال لي ودي بغينا منك شي معلومات. قال لي هذه واحد الشهر درتي واحد الوليمة هنا في الدار. قال لهم ايه، انا من عرضتي؟ قال لي ودي عرضتي على العائلة ديالي. قال لي قلنا العائلة ديالك اللي عرضتي عليهم. قال لي ما انا كانوا عندي الطلبه، وكانوا عندي خمسة طلبه، وكانوا عندي شي تقريبا واحد مجموعة الناس، شي 10 ولا 11 الناس اللي من العائله. قال لي خصك تورينا شكون هاد الناس ديال العائلة اللي كانوا عندك. قال لهم فلان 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 فلان. قال لي شكون اللي قريبك من العائلة اللي تيجيك من العائله؟ قال لهم تيجوني من العائلة اربعة الناس، واحد نسيبي، واحد خينا ولد عمي، واحد كذا واحد كذا. عطاهم اربعة الناس تيجيو من la famille. قال لي هاد اربعة الناس عافاك تعطينا سميتهم فين ساكنين من عائلتك. يعني واخا، عطاهم العنوان ديال كل واحد دوك الناس، هذا ساكن هنا وهذا ساكن هنا وهذا ساكن هنا وهذا ساكن هنا. بدات الخدمة في الاتجاه، مشاو عند الاول، مشاو عند الثاني، مشاو عند الثالث، تيسولوهم، تيقول له ودي جيتي لهذا الاجتماع واحد السيد؟ ما جيتش معايا. لا ما جيتش، ما معايا حتى شي واحد، انا جيت بوحدي ديك الوليمه، ديك العراضه. الثاني قال لهم انا جيت بوحدي. الثالث قال لهم هي جا معايا واحد السيد من العائلة وهذا، وجلسنا تما وكذا وكذا. قال شكون هو السيد من العائله؟ قال لهم نسيبي. قال لك نسيبك انت واخد من عندك شي حاجه؟ قال لي لا، في الحقيقة هو نسيب خويا، نسيب ديال الاخ ديالي، ماشي نسيب محسوب بحال نسيبي، ولكن هو نسيب خويا، واخد من عند خويا، واخد بنت خويا. قال له هي كي دار هذا السيد؟ قال ما كي دارها كي دار، عطاه نفس الاوصاف، الجلابه، رقيق، كذا كذا كذا. شنو سميتو؟ قال لي سميتو الحلوم. ها نسيب خوك؟ قال لي نسيب خويا. فين كاين خوك؟ نعت لهم الدار ديال خوه. مشاو عند خوه، مشاو عنده، دقوا عليه، لاباس بخير لاباس؟ عرفتينا؟ انا عرفتكم، حنا بوليس، انا مرحبا، حنا la PJ ديال الرباط، ولا نسولوك انا نسيبك الحلوم فين هو؟ اش تعرف عليه؟ اش تيدير؟ قال لهم الحلو بياع الشراي، الله يعمرها دار، من سمعنا عمرها ما شفنا فيه شي حاجة العيب، ولا شفنا معاه شي حاجة ولا كذا ولا كذا ولا كذا. قال فين هو؟ قال لي هو ساكن في سيدي بطاش، سيدي بطاش 80 كيلومتر على الرباط. عطاهم السمية ديال الدوار في سيدي بطاش، كان تما ساكن. قال لي ما كاين باس، غادي تمشي معنا. قال هي نمشي معاكم. هزو الضربه، مشاو لسيدي بطاش، مشاو لسيدي بطاش، مشاو لداك الدوار. قال لنا عطينا فين ساكن المراة فين ساكن. قال لي انت دابا ريح في الطوموبيل، حنا غنخدمو. كما تيقول السي التباع، كان واحد خينا من العناصر ديالو لابس جلابه، لابس جلابه اجل التمويه، هو واحد لابس عادي. قال لهم سيروا بحثوا في ديك الدار. مشاو دقوا في ديك الدار، تيدقوا ما لقاوش السيد، الدار خاويه. خرج واحد الجار تما، وديك الساعة السي التباع عيط على المقدم، هو تيهضر مع المقدم في الطوموبيل والدراري خدامين تما. مشاو للدار، قال لهم، قالوا لذاك السيد رجعوا بعدا المقدم. المقدم تيقول هاد السيد ماشي بزاف سكن عندنا في الدوار، هادي واحد العام بس سكن في الدوار، شرا داك المحل، شراه وسكن فيه، ولكن ماشي ولد الدوار، سميتو الحلو، وتيقول لنا هو بياع شري في المدينه، وكاين شي وحدين من الدوار باع لهم شي حوايج هنايا، حيت هو تيبيع ويشري، تيبيع لهم شي حوايج هنا، وبان غادي يدير شي حانوت هنا في الدوار، الله اعلم، دار شي حانوت غيبيع فيه شي حوايج وما عرفت ديال الاواني الطبخ وما عرفت داكشي. تيقول قال لي روح نهضر معايا. مشاو دوك الدراري مشاو عند الجار، قالوا الجار فين مشى؟ قال لهم، وقال لهم المقدم راه جارو صاحبو، راه جارو صاحبو ديما معاه جالس معاه. انا في واحد القهوه، جالس مع حدا الحانوت، جالس هنا جالس هنا. هذاك الجار هو مشاو ليه الدراري بجوج، مشاو لذاك الجار، سولوه، قال ليه: فلان فين هو؟ قال لهم: فلان صاحبي، فين مشى؟ قال لي: مشى الرباط. قال لي: فين مشى الرباط؟ قال لي: اخويا، البارح كنت نهضر انا وياه، قال لي هو البارح كنت نهضر انا وياه وقال لي غادي الرباط، واحد السيد عارض عليه تما. ما قالت شكون هذا السيد؟ قال لهم: لا، هذاك السيد تيجي عنده هنايا، مرة مرة تيجي عنده واحد السيد موظف صاحبه، شحال من مرة جا عنده هنايا، جا نهار شرا الدار وجا عنده عاوتاني واحد المناسبة اخرى كان جا عنده هنا، وجلست معاهم هنا وتعشيت معاهم واحد المره. وذاك السيد قال لي واحد المره، قال لي: ودي هاد المرة من غيجي السي الحلو اجي معاه، اجي زورنا حتى حنا في الرباط وشوف الدار ديالنا. قال لك: يا ودي انا ديما تمشي الرباط. قال لي: وانت لا مشيتي الرباط اجي عندنا، حنا باين السكنة ديالنا، حنا غندخلوا على باب حد، همني غدوز، همني غدوز، همني غدوز، غتلقى الدار هنا. جروه وجابوه عند سي التباع. سي التباع جالس مع المقدم في الطوموبيل. قال لي السيد: اش غيقول؟ اش غيقول؟ اش تيقول؟ اش تيقول؟ اش تيقول؟ قال لي: هدا دابا انت غتنعت لينا الدار، انا ما غندوكش من هنايا ولكن غتنعت لينا الدار. قلتي عاقل عليها؟ قال لي: عاقل عليها. تعرف في الرباط؟ قال: تعرف في الرباط، تمشي ديما الرباط، عندي العائلة في الرباط. هاكاك نعت لينا. قال لي: مودي على باب الحد غندخلوا. حنا دخلنا على باب الحد. قال لي: احنا دزنا من هنا، احنا دزنا من هنا، كاين واحد الزنقة طويله. قال لي: ايه. قال لي: هي هذيك الرباط. حافظين الدراري اللي مشاو، حافظوا السي التباع، حافظوا بحال صباعو، عرفوا ديك الزنقة ومشاو ليها. قال السيد: الله يهنيك. داو معاهم داك نسيبو وقالوا لذاك السيد: شوف، انت عطيتينا معلومات، عطيتينا فين هو، واش عندك كيفاش تتصل به دابا بالتليفون؟ قال لهم: لا. قال لهم: لا، ما عنديش. السبعينات كاينش portable. قال: ما عندكش كيفاش تتصل به؟ قال لي: ما عنديش كيفاش تتصل به والو. قال لي: والو. بالصلاة على النبي، الله يهنيك، عندك تحاول تتصل به بشي طريقه، تركب ولا تمشي تقلب قبل منا ولا هذا، راه مجرم ويقد يجرك معاه وتولي في شي حنطه، خلينا نلقاو عليه القبض. قال لي: واخا سيدي، الله يهنيكم. مشاو للرباط ومشاو لديك الزنقة وطاح الليل. وديك الساعة فاش وصلوا هما مع التماره ديال العشية وسيدي بطاش والبحث وداك الشيء، وصلوا للرباط حتى شي 1 الليل. 1 الليل ما عندهم ما يديروا، ولكن مشاو لديك الزنقه، مشاو لديك الزنقة وتفرقوا الدراري تما وتيقلبوا على ديك الدار، تيسولوا اللي لقاوه تيسولوه، او شي واحد خرج او شي واحد غادي يدخل للدار تيسولوه، تيسولوا عليه. لقاو واحد السيد، قالوا ليه: ودي هاد الزنقه، والزنقه فيها تقريبا واحد 20 دار من هنا و20 دار من هنا، شي 20 و20 مقابلين الديور. قال لي: ودي راه معروفين الزناقي تما ديال زنقه الطاجين، معروفة تما الزنقة هادي. وبقى تيسولو، قال لي: شكون اللي موظف كاع هنايا؟ استعنوا بواحد الراجل دايز في الليل ساكن تما، بقى تيوريهم الدور شكون الموظفين، واستقنوا بواحد العساس ديال الليل تيعس ديك الزنقه، بقى تيسولوه، تيعس شي حوانت، تقول ديال من هاد الدار ديال فلان، ديال من هاد الدار ديال فلان. تبقاو لهم اربعة ديور فيهم موظفين حسب ما قال لهم الاخر. قال له واحد الموظف، قال له هادو فيهم موظفين. واحد الضابط تيقول السي التباع كان مع السي التباع مطور. شنو كان؟ لان داك السيد صاحبو اللي في سيدي بطاش لما قال ليه انا غادي نمشي، رد بالك مع الدار، كان غادي ومخرج معاه واحد الفروج بلدي بيض، واخا بلدي بيض فيه الريش ديالو بيض او غالب عليه البيوضه، ولكن فروج بلدي. قال لي: ودي واحد الفروج كان دا معاه من هنا، وقال لي: هذا غنديو لك السيد نيت باش تعشاو عليه تما، فروج بيض. قال لي: فروج بيض؟ قال لي: فروج بيض. هذاك الضابط بقى هزه في راسو من جا تما. هما جالسين سامرين تيتسناو شنو غيديروا، شي باب يتحل يعرفوا فين كاين هو تما. ما بغاوش يدقوا على الناس 1 الليل. خداو معلومات بانه من العساس ومن ذاك الراجل بان كاين بعض الموظفين هما اللي ساكنين تما. وهذاك الضابط كان طريم عليه مطور، هو يقول سي التباع، قال لي: شوف، شتي هاد البالوعات حاشاك ديال الزبل، دوك الازبال اللي تيخرجوا الناس قدام الباب، قال لي: غادي نقلبوا هاد الاربعة ديال الطوارو، ربما يكونوا تعشاو على ذاك الفروج الابيض ولقاو الريش ديالو في شي طارو. سي التباع بقى تيضحك كما تيقول وقال لي: يلا توكلوا على الله، قلبوا الطوارو. بقاو في ديك الليل تيجيو لهاد الطارو تيقلبوا، تيجيو لهاد الطارو تيقلبوا، تجاو لواحد الطارو. هو نوض واحد فيهم قال: السي التباع فيه الريش. قال لي ماشي فروج بيض؟ قال لي لا لا لا، الريش فيه مزوق، واخا بيض فيه نقاط كحلين وكذا كذا، الفروج البلدي هذا. ولاو هزوا داك الطرو كامل، ديك البالوعه ديال الزبل كامله، وداو واحد الطوموبيل وجاو لواحد الضو تما وجابوا واحد الكرتونه، خواو داك الطرو خواو، وبقاو تيقلبوا في الطرو باش يشوفوا الراس ورجلين، رجلين ديال البلدي، رجلين، الراس ديال البلدي، هذا فروج بلدي، هذا فروج كلاو. وهما يمشيو لديك الدار، قالوا هاد الدار هي اللي فيها داك السيد اللي بغينا. بقاو سامرين سامرين تيتسناو الوقت القانوني ديال الصباح باش يدقوا. بقاو سامرين تطلع النهار ولا عندهم حق باش يدقوا على الدار، ومشاو للدار ديك direct. ولكن سي التبع كما تيقول، رغم هذيك الدار هي مشكوك فيها، ولكن الحراسة تكون الدرب كله، الدراري غاديين جايين سامرين تيوقفوا هنا بحال نمشي شغل، تيوقفوا هنا، ربما يتحل شي باب اخر يكون هو ساكن في شي باب اخر، يكون ذاك الدار يمكن. الصباح دقوا على ديك الدار، خرج واحد السيد، خرج داك الموظف، قال لي سي التباع اجي نهضر معاك. قال لي نعم سيدي. قال لي شنو خدمتك؟ انا بوليس. قال لي موظف. قال لي عندك شي ضيف؟ قال لي يا سيدي. قال لي منين جا؟ قال لي ما سيدي بالطاش. فين تعرفوا؟ قال لي صحبة الله وصافي، شحال عندي وحنا مصاحبين، تمشي عنده تيجي عندي. اش تيدير هو؟ قال لهم بيع شراي. اش تعرف عليه؟ الله يعمرها دار سيدي، الله يعمرها دار، راجل بفلوسو بخيرو، ما خاصو حتى شي خير، ومصاحب انا وياه، وكان ساكن هنا قريب لينا، ومشى سيدي بالطاس سكن تما، ورشقات ليه مشى للعروبيه تما. هو علاش مشى للعروبيه؟ مشى يخبي راسو، مشى يخبي راسو، مطور، رد بالو بزاف، خاف الا بقى ساكن في ديك الحومه في الرباط غيتحرك شي نهار. قال اللهم سيدي بالطاش اللي سرقتها نديها تما، ولا حطها تما، واللي بغيت نبيعها بشوية عليا ما نبقاش هنايا، والاخرين غادي يعرفوني. بغا دوك الشفار عمرهم ما يعرفوه فين كاين هو، يبقى يتعامل معاهم بديك الطريقة ديال لقيتوني قدام باب الحانوت تبعوني وكذا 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 وكذا. وكان تيقول لهم، نسيت ما قلت لكم، تيقول لهم نهار تجيو جا واحد بواحد، نجي عندكم واحد فيكم، ما تبقاوش تجيو عندي ثلاثة ولا هذا، واحد فيكم يدوز قدامي ونتبعو، ولا ما تبعتوش صافي شي حاجة فيها. وعندكم تذكروني شي مرة يتشد شي واحد كذا، راه انا اللي غنجيب لكم الماكلة للحبس ونطلع فيكم وندير وندير وندير. شوف كان معلم très très malin. على اين هنا قالوا لي اودي حنا بوليس، وهذا السيد خصنا نشوفوه دابا، خصنا نلقاو عليه القبض. ما تقول لنا لا هادي لا ديك، خصنا نلقاو عليه القبض. قال لهم سيدي مرحبا، الا كان انا شي واحد غادي يجيب لي مشاكل لداري، هو مجرم، لا سيدي ها هو الداخل، ها هو الداخل هنا هو مراته. دقوا عليه، ناعس في واحد البيت. قال شكون؟ كما تيقول السيد تبع الله يرحمه. قال لي قريب. قال لي شكون معايا؟ قال لي حل حل. قال لي شكون اسيدي؟ قال لي حل. حل الباب، هو يقول لي بوليس. قال لي باش عرفتونا؟ قال لي باش عرفتينا؟ قال لهم عرفتكم غتجيو عندي شي نهار. صافي عرف راسو حاصل، عرف راسو اش داير، وكنشوف بالذكاء ديالو كان الاعتراف ديالو، ما كاين لا زعما يخلوض معاهم راسو. قال لي بوليس عرفتكم غتجيو عندي شي نهار. لبس حوايجو، نوضوه، دار ليه ال menottes. قال لي انت هو الحلو ولا ما يحلو؟ عطينا شكون اللي جابك عندنا؟ قال لي عرفت شكون. قال لي ما ديك الثلاثة هما صيفطوكم عندنا، ام جيتو عندي انا ما عندي حتى شي مشكل، مشكل واحد اللي عندي وهي تمن منه وطحت فيه، وعرفتكم واحد النهار غتشدوهم، عرفتكم واحد النهار غتجيو عندي. هزوه خرجوا للطوموبيل، هو يدور في السيد تباع. قال لي الله يعطيك الصحة مولاي إدريس، الله يعطيك الصحة. قول لي حاجة واحدة، هادوك إلا قال لكم أنا بعت وشريت معاهم راه ما يقدوش يوريكم أنا فين كاين، ما عارفينيش فين كاين، ولكن نتوما كيفاش عرفتوني فين كاين؟ أنا عمري ما خليت لهم الوقت باش يعرفوني فين كاين ولا فين تنجلس ولا كذا ولا كدير احتياط ديالي كامل. وانا غير تيكونوا جايين عندي قال لهم تنسبقهم، تنشوفهم خارجين من دوك تنسبقهم من الحانوت باش نعرف شكون اللي يجي يتبعهم من اللور. كيفاش عرفتوني نتوما هادشي؟ غير يقولوا لي خدموا معايا راجل نخدم معاكم راجل. قال لي عرفناك بداك الفروج الابيض اللي جيتي من لهيه، الفروج الابيض جينا سيدي بطاش، عرفناك سيدي بطاش. قضية خرجت من داك العرس اللي كليتي فيه، تما طلعت القضية، ما يقول لي نسيبو ولا كذا. مشينا سيدي بطاش وتبعناك لهنا، تبعناك تنقلبوا على الفروج، لقينا الريش ديالو في داك. قال لهم دابا انا صيدني الفروج. قال لي الفروج هو اللي صيدك، شحال وانت تتلعب وانت تتخربق وانت كذا وانت كذا. الفروج هو اللي صيدك. ومشى للحبس مع ديك الرباعه، تكوين عصابة اجراميه وشراء مسروق واخفاء مسروق، شراء مسروق واخفاؤه. ومشاو قلبوا ليه الدار ديالو سيدي بطاش، عاد حلوها مزيان وقلبوها، لقاو باقي شي ذهب تما وباقي شي حوايج ثمينين باقي مخبيهم ما باعهم شي، وبزاف ديال الحوايج اللي لقى باقي عنده، لانه كان مطور تيبيع بشوية وتيبيع حاجة بحاجه، تيبيع ورصه ويبيع ورصه وعرف من تيبيع. وهو حاول ما بغاش يجبد لمن تيبيع، ما بغاش يجبد لمن تيبيع دوك الذهب وداكشي، عياو معاه ولا بغى يجبد دوك الناس اللي تيبيع تماما، حتى حصل ان السرقات كان السيد تبع مشاو دوك الشفاره ودوروا السرقات ديالهم، دوروهم على الفيلات، شدوهم ردوهم من الفيلات، تيعترفوا الفيلا فلان فلانيه سارقه، يلا مشيو تما، تيجيبوا الشكاية ديال مول الفيلا، زيدوا لنا فيلا عاوتاني واحد الفيلا في قنت، يلا مشيو ليها، تيجيبوا الشكاية ديالها انهم ولا تيشكيو. واحد الشكاية فيها جوج مضمات وسرتله ديال الذهب، فلوس هادي فلوس، جوج مضمات وسرتله ديال الذهب. قول لي شوف الطيبله تهبط جبد لينا هاد المضمات وهاد. قال لي انا تنبيع ناس ما تعرفهمش، تنبقى ندور تما في الجوطيه، تنزل شي واحد تنبيع ليه، تنشوف شي مول الطوموبيل لاباس عليه جيت يخلق تما في الجوطيه تنلصق ليه، قال لي كل شيء قابلين منك، ولكن غتجبد لينا هاد جوج مضمات وسرتله، ما غيتباعوش هادو شي واحد ما تتعرفوش، ما غيتباعوش شي واحد تصادفتي معاه. الا كان شي موعد ديال الكوزينة غتبيعهم شي واحد ما تعرفوش، الا كان شي سنيسله ولا شي حاجة غتبيعها الذهب مارس للبيع، دوك تيدور الذهب مارس للبيع ولا شي صباغ ولا دير شي لعبه ولا مرتك دير شي ذهيبي تولي تلف ليه الريسيبو. ولكن جوج مضمات وسرتله اللي الذهب فيها 6 ديال الدباج ما يمكنش ولد عمي غتجبدهم لينا. قال لهم كاين الذهيبي، هو يديهم عند واحد الذهيبي، قال لهم هو اللي بعت ليه، تيقلبوا عند الذهيبي وهزلوا ليه شي 3 د المضم عنده، وتيلقاو وحده من المضمات المسروقين، عرفوا على مولاهم قال لهم ديالنا هادي الدباج وداك الشيء باعهم. ولكن لما عزلوا داك الذهيبي بوحدو وبقاو تيبحثوا معاه، الذهيبي ما عرف الاخر اش قال لهم، يلاه قال لهم خدام من عندي هادشي، البوليس قالوا للذهيبي راه خديتي من عنده بزاف، راه قال لنا كلشي، قول لنا انت داكشي اللي دار. قال لهم داك الذهيبي جميع الحوايج ديال الذهب اللي كان تيسرق كان تيبيعهم ليه، قال لهم تيبيع لي، باع لي هادي وباع لي هادي وباع لي، وبقى تيذكر الحوايج، تيجبدو الشيكاية تيقول ليه واحد 6 خواتم داهم واحد فيلا فيهم واحد السلسلة كي دايرة كذا كذا، تيقول كاين واحد كذا كذا كاين. الشفاره تيقول سرقناهم وبعناهم لهذا للسيد حلو، والسيد حلو قال ناكر، ولكن داك الذهيبي ما جبدش غير جوج مضمه والدبليج، جبد حتى كله اللي كان تيبيع ليه هو السي حلو، كله اللي كيبيع ليه هذا وهذا وهذا وهذا. قال لي السي حلو، قال لك الذهيبي بغينا نخففوا عليك تقلتي علينا، قال لي اودي اللي عطا الله اش غتخفف عليا ولا تقل عليا ولا كذا ولا كذا، صافي اللي عطا الله عطاه، نقولوا للبوليس اش كاين. وديك الساعة السي حلو مشى براسو، مشى قال لهم بلاتي نجبد لكم حتى اللي كانوا تيشريو من عندي وحدين اخرين بواحد الثمن رخيص، ولكن هاد الناس اللي تيشريو من عند الاخرين تيشريو كيسان البلار، تيشريو حوايج ديال الكوزينة، تيشريو لباس، تيشريو هذا، الناس تيعرفوا بيع وشراي، تعرفوا معاهم الجوطيه، تيعرفوا تيدور تما بيع وشراي، هذوك ما عليهم والو، الناس شراو حوايج عاديين ما تحكموش شيء. ولكن الذهيبي اللي غيجيب ليه جوج مضام ويجيب ليه سرتله وغيجيب ليه خواتم ودباج داكشي بلا ريسيبوات، كان عارف بانه تيسرق، كان تياخذهم من عنده تا بشي ثمن غير ملاوط، وهو تيشري من عندك الشفار بشي ثمن غير قرب تقيس، مشى معاه للحبس، تحكموا عليك 15 عام، تحكم بالحلو ب4 سنين، تحكم الذهيبي بعامين، وتهزوا كاع الحوايج اللي تلقى عند الذهيبي، وتهزوا الحوايج اللي لقاو عند دوك الناس اخرين اللي جبدوهم عند فلان عند فلان، كاع اللي بقات عنده شي حاجة حطها. علاش هضرنا هاد الجريمة هادي فيها واحد الافادة، الواحد ديما يرد بالو من شراء مسروق، surtout في الذهب، في الناقلات، طوموبيل، بشكليط، موتور، تلفزيون. ولكن بعض الحوايج تيتباعوا في الجوطيه، ولكن الواحد يقد يقول الجوطيه وشريناهم، شريتي كيسان من الجوطيه، شريتي بريق، شريتي كوكوط من الجوطيه، شريتي شي اواني ديال هذا، نقولوا اسيدي انا مشيت للجوطيه، الجوطيه فيها شي قديم، ولكن انت باش غتقول لنا بسكليت من الجوطيه فينا وراقها، فين كذا، موتور فينا وراقيه، تشري انت طوموبيل مسروقه، تشري موتور ديال الطوموبيل، الموتور غير الموتور ديال الطوموبيل، الموتور بوحدو شريتيه، خاصك يتثبت لك بان هذا الموتور منين جابو، ربما الطوموبيل فصله. اما الذهب وداك الشيء، الذهب ما كاينش. الذهب من عند ذهيبي، الذهب من الزنقة ولا من عند شي واحد تيدور، ولا شي واحد هذا، ولا واحد المرة جابته لك في الدار، ولا شي واحد قال لك خذ من عندي السلسلة، خذ من عندي هذا الخاتم. الذهب لا ما كانش من عند ذهيبي وكان بالريسيبو وداك الشيء، راه تيتعد. الا تبين بانه مسروق، الواحد تيمشي وتيتقدم المحكمة بشراء مسروق، ما فيهاش. الواحد يرد بالو تيشري، ورد بالو من حاجة رخيصه، ورد بالو من ديك المناسبه. شي واحد تصحابو انت كامبو بغى يبيع شي portable كبير بغى يبيعو، portable غالي بغى يبيعو، بحال هاد الايفونات اللي كاينين دابا بغى يبيعو، ويقول لك وانا راه غير مريضه الوالدة ومزروب عليها ولا هذا، خذ اعطيناها اللي بغيت، تعطيناها 2000 درهم، راه تيديروا 7000 درهم. راه كون كانت الوالدة مريضه والله ما نبيعو. تلقى تمسمر عليك. ولا شي وحده بغات تبيع شي حاجة غالية وهزه ولد في يديها ومعاها امها، راه غير الوالدة مريضه ولا غير انا محتاجه، اما ما نبيعوش وما كذا. حاجة كاع اللي عندها الثمن، حاجة اللي غالية وتطلب ريسيبو وتطلب رقات، واحد يتجنبها، لانه تتقدم المحكمة وتتعاقب كما تتعاقب الشفار، تتعاقب حتى هو شراء مسروق او اخفاء مسروق. نتمنى من الله هاد الحلقة تفيدكم ومبارك عواشركم. السلام عليكم.